مدرب في أكاديمية الفاف في الجزائر، كان كيدرب في الجزائر منذ 2018. يعني المدرب عمرو لعب كرة القدم، لكن جاء الجزائر واستقبلوه وعطاوه فرصة باش أنه يكون في أكاديمية الفاف ويدرب الفئات الصغرى في الجزائر. وخرج بتصريح قال لهم أن اللاعب الجزائري ما يعرفش يلعب كرة القدم وما يقدرش أنه يوقف في الملعب أو أنه يعرف يوظف المهارات الكروية في الملعب. هذا التصريح اللي ما عجبش الإعلام الجزائري، وقال له أنه واش يجي إسباني يعلم الجزائر كرة القدم واللي عمرو لعب كرة القدم. شفتوا معنا الغضب ديال علي بن شيخ، وقال لهم أن الجزائر فيها لاعبين كبار والجزائر هما وشان في كرة القدم وعندهم ما يقولوا في كرة القدم، على حسب تصريح علي بن شيخ. قضية ما فيها أنه المدرب الإسباني طالب بالأموال ديالو في.